المداخيل ديالي بدات كتغير، يعني ولات كتوصل نقولوا هكا رقم فوق 15000 درهم الحمد لله. السلام عليكم، معكم انس دريدي، ولد المنطقه ديال سيدي سليمان، ولد اسره بسيطه واسره متواضعه. جيت لمدينه طنجه سنه 2006، اشتغلت في الميدان ديال الفندقه والسياحه تقريبا المده ديال 9 سنوات. هذا الميدان كان تعجبني بزاف وكنت تنرغب انني نطور راسي فيه اكثر. الحمد لله تعلمت منه بزاف ديال الحويجات، يعني عرفت شنو هي الاجره، شنو القيمه ديالها، عرفت شنو هي كيفاش نكري الوقت ديالي بالاجره، لان خطره ما عمرها تقدر توصلني لشي حاجه. صرت مجموعه ديال التجارب اللي استفدت منها، يعني عرفت شنو هو المشكل، عرفت شنو هو المجال التقليدي، عرفت شنو هي الاجره، عرفت شنو هو الخدمه مع الناس. هادشي كامل جربته وعرفت بانني الا بقيت اجير مع عمري غادي نقدر نطور المستقبل ديالي. تنقلب دائما على البديل، والحمد لله انني جبرت لا سوسيتي فوغيفر. تعرضت عليا بالصدفه من طرف واحد الصديق ديالي، انني كنت فضولي وعرفت سقسيتو فين غبرتي فين مشيتي. كان الجواب ديالو رائع بزاف، عطاني شنو دار هو انه تونجا مع لا سوسيتي فوغيفر. حتى انايا بغيت نتعرف على هذا المشروع هذا، وراني كيفاش كيخدموا. عجبني بزاف ان لقيت مجموعه ديال الشباب تبارك الله لانهم غيروا حياتهم في وسط لا سوسيتي ديال فوغيفر. حتى انايا بغيت ناخذ القرار اللي لقيت بزاف ديال الصعوبات، المشكل المادي، المحيط ديالي كامل حبطني ما خلانيش انني ننطلق. دونك قالوا ان فوغيفر سوسيتي اللي هي اولا شركه اللي هي وهميه، شركه اللي ما كايناش، ما يمكنش الناس ينجحوا في هذا الميدان بهذه الطريقه. فتحديتهم وقدرت ناخذ القرار ديالي. كان عندي صعوبه ماديه قدرت نتغلب عليها، وانني قدرت ندير سلف. خديت بالمعنى الكلمه، خديت فلوس الصداق باش بديت بهم، بحكم انا كنت غادي ننطلق للحياه الزوجيه. من بعد انني انطلقت الحمد لله في المشروع، ولكن لقيت مجموعه ديال الصعوبات اللي لقيتها كتواجهني في الحياه ديالي. الصعوبات اللي لقيت صراحه صعوبات اللي هي كبيره بزاف من طرف المحيط ديالي. اول حاجه ملي كنجي نتكلم على المنتوجات، ففريمون كلشي ما كيتيقش بان المنتوج ديال فوغيفر عنده فعاليه او عنده مصداقيه. فاول حاجه بديت بها هو تجربه المنتوج عليا وعلى الوالدين ديالي. الحمد لله كانوا نتائج ليا ايجابيه بزاف. هاد القصص ديال المنتوج اللي خديتهم انا والعائله ديالي، بداو الناس كيكتشفوا المنتوج وبداو كيثيقوا فيا اطار بار اطار. يعني ضروري كاين هاد الصعوبات، ولكن ما خلاتنيش هاد الصعوبات انني نرجع للوراء. الحمد لله بديت كنحضر تكوينات مره على حسب الوقت ديالي، ولكن فهمت انني خصني ننظم الوقت ديالي وكيفاش نوازي ما بين الخدمه ديالي وما بين فوغيفر. وهاد الفتره هذه تقدر تاخذ ليا وقت ديال 5 اشهر باش انني نرتقي الرتبه الثانيه من بعد 5 شهور ديال العمل بالموازاه مع العمل ديالي. ما ارتقيت هاد الرتبه هذه ولا هاد المده اللي دزت فيها، بديت كنحصل على مداخيل صغيره، مداخيل ديال 500 ديال 1000 درهم. كل ما كنرشد الاصدقاء ديالي حتى هما ينطلقوا معايا في المشروع كيسولوني شحال وصلتي مع فوغيفر. الناس نعطيهم هاد الارقام فكتجيهم الارقام اللي هي صغيره بزاف ما كيقدروش انهم ينطلقوا، ولكن بالنسبه ليا هاد الارقام كتحفزني بزاف. علاش؟ انها بدات كتعاوني نتغلب على مجموعه ديال الاولويات ومجموعه ديال الصعوبات في الحياه ديالي. يعني الحمد لله بديت كنخدم على تحديات سنه 2012. من بعد سنه 2013 زدت كملت في الاشتغال على مجموعه ديال التحديات، وقدرت نحقق اول تحدي اللي كانت سفريه لندن، واللي كانت سفريه سنه 2014. من حصلت على هذه السفريه الحمد لله كانت عندي واحد الفرحه اللي هي كبيره بزاف، وهنا زادت كبرت الثقه ديالي في لا سوسيتي فوغيفر، بحكم انني كنت نشتغل واحد 2 ساعات ولا 3 ساعات اضافيا، وقدروا يعطوني واحد السفريه، قدروا يعطوني مداخيل كتراوح ما بين 500 حتى 3000 درهم في الشهر، يعني زايده على الاجره ديالي. فهمت ان هذا المشروع راه ناجح ونقدر انني ننجح فيه. اذا زادت الثقه ديالي كبرات. الحمد لله من توفقت انني ناخذ الفيزا ديالي اللي كانت فيها 6 اشهر، فيزا اللي هي ديال رجال الاعمال، عجبتني بزاف، اللي محتفظ بها الحمد لله في المتحف ديالي في المنزل. كذلك من حطيت رجلي انجلترا زادت الثقه ديالي كبرات اكثر، ومن تلاقيت مع الناس اللي ناجحين في الجلوبال رالي
عشت واحد الايام اللي هي رائعه ورائعه بزاف، بحكم يعني احتكيت مع ناس اللي كيربحوا ارقام كبار في العالم كامل وجميع دول العالم. وهذا الحفل بالضبط كانت فيه اكثر من 20,000 مقاول من العالم كامل. فكان القرار ديالي في لندن انني غادي نرجع للمغرب وغناخذ واحد القرار اللي هو صعيب وصعيب بزاف، اللي هو انني خصني نديميسيوني من العمل ونتفرغ وقتي كامل لفوغيفر ليفي. جيت من لندن قدرت انني نديميسيوني من العمل ديالي، تفرغت للعمل، وهنا بدات قصه النجاح كتكبر. الحمد لله المداخل ديالي بدات كتغير. من بعد 6 اشهر قدرت نحصل على رتبه ماناجر ادجوان. هاد الرتبه هذه قدرت تغير ليا الامور الماديه ديالي، العقليه ديالي، شخصيتي بدات كتطور اكثر. بديت انا كنقوم بندوات، بديت كنساعد الفريق ديالي اللي تاق فيا، وكنشكرهم بزاف على الثقه فيهم اللي تاقوا فيا. كذلك بديت كنحقق ارباح كبر. هنا من بعد 6 اشهر اخرى قدرت نحصل على رتبه ماناجر. هاد الرتبه اللي كنت تنحلم بها يوميا، كتجيني في الاحلام ديالي وخصني نوصل ليها. من حققت رتبه ماناجر، فريمون هاد الرتبه هذه قدرت تساعدني انني نحقق مجموعه ديال الاشياء في الحياه ديالي. اول حاجه الدخول ديالي ارتفع، وقدرت انني نمول السياره ديالي اللي كانت تصعب عليا من قبل انني بالاجره انني نكون كنملك سياره. قدرت كذلك نمول السكن ديالي اللي كان صعيب عليا انني نسكن في واحد الحي اللي يكون راقي في مدينه طنجة. صراحه ان هذه الرتبه هذه كنشجع اي واحد بدا في فوغيفر انه يكون متحمس ومشجع اكثر، وتكون لا فيزيون ديالو او الهدف ديالو انه يوصل لهذه الرتبه، لانها رتبه نحو التغيير. كتعاونك في التطوير الشخصيه، كتعاونك في ارتفاع المداخل، وكتعاونك انك تحقق مجموعه ديال الانجازات. اذا فنصيحتي لكم ان شاء الله هو انكم تكونوا تدخلوا فوغيفر، تحاولوا تركزوا بزاف على تحقيق الاهداف، وتشاركوا الحاضن ديالكم فيها والماناجر باش يقدر يعاونكم على العمل على التحقيق ديالها ان شاء الله. وتحاولوا انكم تشاركوا في جميع الاحتفالات والندوات ولا التكوينات اللي كتقدمهم لنا الشركه او اللي كتكون مقدمه من طرف الماناجر ديال الفريق. فانا كنت من الناس اللي ما كنراضيش هاد التكوينات نهائيا. نصيحتي اليوم للشباب، اي واحد باغي يغير حياته، اي واحد باغي يزيد القدام، اي واحد باغي ينجح، اي واحد ما راضيش على الوضع اللي هو فيه دابا حاليا، خصك تنوض وتعري على كتافك وكاين البديل. فوغيفر كشركه اللي عطات فرصه لملايين ديال الناس عبر العالم، كما عطاتها ليا انا، عطاتها لبزاف ديال الناس. فحتى انت ممكن اليوم تحقق النجاح ديالك في هاد لا سوسيتي. علاش؟ كيتوفروا مجموعه ديال الحويجات اللي ما غاتحتاجوش في الاول، منهم التكوين على المنتوج او التجربه على المنتوج او التصنيع ديال المنتوج، فكل شيء هو واجد. كذلك مخطط تسويقي اللي هو ديجا واجد وغيقدر انك تحقق فيه الارباح على حسب الطموح ديالك. فوغيفر ما كتطلبش منك الدبلوم، ما كتطلبش منك انك تكون قاري بزاف، مهما كان المستوى الدراسي، قاري او ما قاريش، حيت كنشوف مجموعه ديال الفئات قدروا ينجحوا، مجموعه ديال الناس ما قاريينش ويقدروا ينجحوا. اذا حتى انت راك قادر تنجح. حاجه وحده اللي خصها تكون عندك هو الحماس، الرغبه، الطموح، تكون مستعد، واجد، باغي تنجح. وحنا واجدين باش نقدروا نعاونوك ونواكبوك ان شاء الله باش تحقق نجاح كبير في هذا المشروع. انا خديت القرار سنه 2012، اليوم في 2021 الحمد لله واخا كاين الازمه العالميه، الحمد لله ما حسيتش بالازمه، لا انا ولا العائله ديالي ولا الفريق اللي كينتمي ليا في الفريق ديالي، وكنشكرهم بزاف لاننا مشينا في واحد الطريق اللي هي طريق النجاح، طريق ممتلئه بالناس الناجحين، كاين احتكاك مع الناس الناجحين. حيدنا السلبيه، حيدنا الشكاوي، حيدنا البكاء. من اليوم قدرنا اننا يكون عندنا واحد العزيمه كبيره باش نقدروا نكونوا القصه ديالنا كاملين تكون مناسبه لكم نتوما اللي كتشوفوا هذا الفيديو، تكون القصه ديالي ولا ديال الناس اللي نجحوا، يعني تعاونكم على اتخاذ القرار وتحققوا النجاحات ديالكم ان شاء الله. كان معكم انس الدريدي، شاب طموح، كنتمنى لكم الخير، كنتمنى لكم حتى نتوما تكونوا ناجحين. السلام عليكم.